السلام عليكم الدراري، معكم الريميك الترا فهاد الفيديو. ان شاء الله عندنا واحد ال live gameplay في Black Ops 3 في ال mode جديد Fracture تاع niveau 300، وكنت ناوي ندير لكم ديك اللعبة تاع راني niveau 299 وغادي نطلع 300 و commentary وداكشي، ولكن ما جابش الله. ما كنت لعب مع شي مساخيط ما خلاونيش نخرج من area حتى طلعت niveau 300. المهم نخليكم مع ال gameplay، ما تنساوش يعجبكم ديروا like وتابوناو في ال chaîne كنتو جديد. تهلاو، مع السلامة. Pick up and deliver core files to the site of the fracture. EKIA. Drop them. She's done. What you want? Do.